الفيديو ده بقى اهداء للاعيبه النادي الاهلي قبل ماتش القمه يوم الاثنين. اسمعوا بيقولوا عليكم ايه. يلا بينا. الاهلي بعد بكره هيكسبوا طبعا، موضوع منتهي. مفيش طبعا في الكوره. الزمالك هيكسبوا طبعا، انا بقول كلام واضح، الزمالك هيكسبوا طبعا. بلاش يعني بص، الزمالك هيكسب يعني المباراه طبعا. بناء على ايه؟ بناء على الشوط الاول اللي لعبه، وبناء على ادائه من بدايه الدوري، وبناء على ان الاهلي اوضه اللبس فيها مشاكل كتير، ودي واضحه لشاهد العيان. فده كلام مش محتاج اصلا مراجعه. يعني انت رحت اوضه اللبس بتاعت النادي الاهلي وعرفت ان فيها مشاكل؟ ما شفتش، بس شفت ياسر ابراهيم، شفت قفشه وهو ماشي ما بيسلمش على مش عارفين، شفت الشناوي وهو بيختلف مع مين، شفت الكلام ده. شفت ايه كمان؟ لا قول شفت ايه كمان. طلع بقى يا باشا، انا شفت الحاجات دي والجمهور شفتها فين؟ طيب شفتها في الملعب، شفت الشناوي وهو بيضرب ايد وليد صلاح الدين، شفت حاجات كتير. اي لقطه مقطوعه. سمعتوا يا رجاله؟ انتوا خليتوا اللي يسوى واللي ما يسواش يتكلم عليكم. انا والله العظيم كمان مره لو بيتقال عليا الكلام ده، انا عندي فرصه جايه يوم الاثنين انزل اكلهم النجيله، اسففهم التراب بتاع الملعب ده. لو انا عندي دم وعندي رجاله بعد اللي انتوا سمعتوه. ويا ريت الفيديو ده يا جماعه يوصل لهم، اقسم بالله ده رساله تحفيزيه، الفيديو ده رساله تحفيزيه للاعيبه بتاعتنا. فيا ريت لايك وشير علشان الكلام ده يوصل لهم قبل المباراه، والله هيوصل لهم قبل المباراه. فيا ريت يسمعوا هو بيتقال عليهم ايه. بالنسبه بقى لجماهير نادي الزمالك اللي هم حبايبي واصحابي والناس اللي عايشه حوالين مننا، انا عايز افكرك ان انت عندك استقرار ومعاك لعيبه، وبتقول على اخوان الفينا ده بالفرقه بتاعتنا كلها، ومعاك مدرب داهيه، والدنيا جميله معاك، وانت مستقر ومعنوياتك عاليه ومتصدر الدوري. خليك على رايك وخليك على موقفك عشان الكلام ده هنحتاجه. ابعتها له عشان معموله له. سلام.